ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. النهارده ان شاء الله وصفتنا بسيطه وسهله بالنسبه لموجه البرد اللي احنا بنمر بيها ونزلات البرد وكده. فالنهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض المشروب دوت لعلاج السعال الكحه. وطبعا هو بيخفف من اعراض البرد، وكمان هو مفيد يعني لايه، للبرد اللي احنا فيه. اول حاجه هنغلي حوالي كوبايه ميه بالشكل ده، يعني ميه مغليه كده. تمام. معانا وصفتنا النهارده الكركم. طبعا احنا عارفين ان الكركم دوت مفيد للجسم، بدليل اللي احنا دلوقتي بنحطه في جميع وصفاتنا اللي هي في الاكل يعني. فهو مفيد جدا للجسم، من اولها بقى اللي هو طبعا بيخفف البرد، وكمان بيساعد على هو بيقوي المناعه ومطهر طبيعي للفيروسات. تمام. وبيقلل من السعال زي ما انا قلت لك. الكوبايه ديت صغيره، فانا هحط نص معلقه صغيره. لو انت بقى هتعملي مج كبير شويه فانت هتزودي الكميه. تمام. يبقى هناخد نص معلقه صغيره اللي هي بتاعت الشاي دي، هنحطها هنا ونقلب. هتعملي شوب اكبر يبقى هتحطي معلقه صغيره. تمام. يبقى احنا قلبنا نص معلقه الكركم. دلوقتي طبعا للتحليه الافضل اللي هو العسل النحل. انا هحليه بعسل نحل. انت ما عندكيش عسل نحل حطي سكر عادي، بس ما تكتريش. تمام اهو. وطبعا احنا عارفين ان العسل النحل لازم ناخدوه من البرطمان، يا اما بمعلقه بلاستيك بالشكل ده، يا اما ايه بمعلقه خشب. تمام. هناخد معلقه من العسل النحل بالشكل ده، وكمان عليهم نص عصره ليمون اهو بالشكل ده. طبعا هو مفيد جدا طبعا للصغيرين وللكبار. هنقلب بقى كده اهو. زي ما قلت لك ان الكركم مفيد جدا للجسم، مش للبرد بس، هو بيزود المناعه، واحنا طبعا في الايام دي احنا محتاجين ان المناعه بتاعتنا تزيد طبعا اهو بالشكل ده اهو بالشكل دوت. ده كانت وصفتنا النهارده، ويا رب تكون عجبتك وتفيدك ان شاء الله، وجربيها. كويسه قوي لو تاخديها كمان قبل النوم. هتريحك ان انت ايه تنامي كويس. تمام. يا رب يكون الفيديو النهارده عجبك وبسيط، ومن هنا الفيديو تاني اسيبك في امان الله. مع السلامه.